تاع Père Noël. هو هو هو. اما عطاك تهرب منهم. اه قلت لك انا اللي قتلته دوك. اه oui. قتلته، لا قتلته، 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 قتلته. شكون اللي قالك دماح؟ انا. Début mental. ايه ما كان كنت زعما مرض mental كيش دي بالهم حنا كان كيفاش ديك الزبوش. اسمع، وسط وسط. ها؟ الزبوش تنصب. وشنو؟ وشنو؟ يدينا نبغي تبوطهم هذيك الغنية. اسمع، الحق كلمة الزب هذايا. كنا شغل الزب هذاك الوقت. بي دي بي، اقسم بالله دي بي. On s'excuse على كل حال. La débilité تاع صاحبنا. قبل ما خليتوش هكذا. اسمع جومي. Il n'y a que les idiots qui ne changent pas. Non? Oui. Comme ça n'est pas idiot, non? واش الموسيقى علاش؟ خلينا نهضر، خلينا. ما عطانا اغنية ب l'anglais، تعرف اغنية ب l'anglais؟ اغنية ب l'anglais. الناموس تدخلوها زين، انت اغنية تقدر تغني لك اغنية. يا رب ما نحلمش صار. les gens اصبروا، لي نشري يعني نبيع. وشنو هذا؟ شابه الاغنية، شابه شابه، خليها. شيك واحد الناموسه كيفاش؟ شكي مايكل وليد حومتك يا ربي. شكون؟ مايكل جاكسون وليد حومتك. اه ايش من لوس انجلوس. لا sérieux.